السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الحلقة تاع اليوم راح نهضروا فيها على le primer، وشنو هو، وقتاش نستخدموه، و même temps وشنو هما انواع تاع ال primer اللي عندي. الحاجة الاولى لازم تعرفوها باللي le primer هو عبارة عن مادة نستخدموها باش نغطيو بها المسامات في غالب الاحيان. هو المبدا تاعو كيخرج في الاول باش يغطي لنا المسامات، en même temps باش الماكياج كي نديروه يشد لنا لفترة اطول. تقولوا لي est-ce que لازم نستعملوا ال primer في le maquillage تاعنا؟ Non، ماشي لازم. Le primer تستعملي parce que هو كي نحطوه على البشرة، ديروا في بالكم automatiquement راح ينغلقوا المسام et tout. تسمى وقتاش حنستعملو؟ كنستعملوه بزاف كل يوم et tout، ça sera lourd على البشرة تاعنا، حيكون ثقيل على البشرة تاعنا. Alors واش نديرو؟ نستعملوه كي يكون عندنا مناسبه، حبينا المكياج تاعنا هذا يضل لفترة اطول، عندنا عروسه حبينا نماكيو لها، automatiquement حنديروا لها le primer على حساب la peau تاعها. كيما قلت لكم حنا نهضروا على انواع ال primer من بعد. ونقدروا نستخدموه مثلا كعازل كي نديروا les fonds de teint liquides، ما نحبوش يدخلوا لنا في المسامات، ما نحبوش يدخلوا لنا داخل البشره، راح نستعملوا le primer تاعنا كعازل ما بين البشرة ديالنا وما بين ال fond de teint واش رايحين نخدمو كامل في وجهنا. Donc وقتاش رايحين نقدروا نديرو هاد ال primer؟ ال primer راح يندار بعد ما نغسلو وجه la cliente ولا تغسلي وجهك، ولا زعما une cliente ما حيش نغسل لها وجهها، à vrai dire نديرو le démaquillant. تروحي ديري لها le démaquillant la cliente ديالك، مور ما ديري le démaquillant تاعك تعاودي تمسحي لها وجهها ب le toner على حساب la peau toujours، ولا ما كانش عندك le toner تروحي ديري ماورد في بلاصتها، ديري الماورد في القطن ولا وتمسحي لها وجهها ولا تمسحي وجهك انتيا، ومن بعد ديري la crème hydratante، المرطب ديال البشره. تانيك المرطب البشرة حتختاريه على حساب البشرة تاعك، ماشي كامل البشرات عندهم نفس المرطب. طب البشرة هذاك يريح، تشربوا la peau ديالك واحد 10 minutes ولا، ومن بعد نروحو نحطو le primer تاعنا. مور ما نحط ال primer تاعنا خلاص نبدا نخدم خدمتي، ندير le fond de teint، نماكيي، ندير la poudre libre، كلش. Après est-ce que كي ندير le primer نروح directement ندير fond de teint فوقو؟ Non، نخليه شويه، نخليه ينشف واحد 2 minutes ولا، ونعاود نابليكي le fond de teint تاعي. عندنا نروحو دوكا نشوفو شنو هما انواع ال primer. عندنا ال primer فيه انواع مختلفه. Comme débutante ماشي لازم تشري كاع الانواع، ولكن مع الوقت لازم يكون عندك كامل الانواع تاع ال primer. عندك ال primer عندنا تاع البشرة الدهنيه. البشرة الدهنية مستحيل انه ديري لها مكياج بلا ما ديري لها primer، مستحيل، parce que يطيح المكياج تاعك هذاك شغل ما يشدلكش عليها. شغل le primer تاع البشرة الدهنية من الاساسيات يكون عندك، هو واللي يغلق المسامات، هادو زوج اللي vraiment sont importants في les primers يكونوا عندك. عندك voilà قلنا primer اللي يغلق المسامات الكبيره، parce que كاين شتو اللي يجوا عندهم les pores تاعهم dilatés، شغل مفتوحين بزاف، هنا لازم نديرو ال primer. تقولوا لي est-ce que primer نديرو في كاع الوجه؟ Non، ال primer نديروه غير البلايص اللي نسحقوا فيهم، مثلا غير بلايص اللي عندي فيه مسامات. اذا بشره دهنيه، الا كانت كامل البشرة دهنية نروح ندير لها في كامل الوجه. اذا كانت عندي مثلا T-zone نروح ندير غير في منطقة ال T. مثلا عندي تاني primer تاع البشرة الباهته. هاد ال primer وش يدير؟ يعطي للبشره نضاره ويعطيها هكا شغل كيما نقولوا تبان صحيه، تبان glowy. هنا نروح ندير هاد النوع تاع ال primer. ولا البشرة الجافه تاني كاين des primers spécial ليها باش يعطوها l'esprit هذاك naturel glowy شباب الله الله. عندنا تاني les primers تاع العيون. En fait ماشي كامل يوتيليزيوهم، il est pas nécessaire، mais يعاونك في الخدمة plus tard اللي حبيتي تشريه. Genre هذا ماهوش من الاساسيات باش تبداي به. Primer تاع العيون نديروه قبل ما نبداو نخدمو، قبل ما نديرو la base تاعنا، قبل ما نبداو نخدمو ب les fards à paupières تاعنا، باش زعما كي نخدم وكي نحط les couleurs تاوعي هادوك يخرجوا لي شابين. تاني باش يونيفي لي شوية شغل تما وينقص لي تاني هادوك شوية التجاعيد. ولا عندنا primer filleur. هاد ال primer نديروه ما بين شتي كيكونوا عندك هادوك خطوط النمر، ولا يكونوا عندك الخطوط هادوك في العينين، ولا شوية une personne اللي عندها شوية les rides هكا بداوها تحت عينيها، بداوها شوية في جبهتها، ولا تروحي ديري هاد le primer filleur هدايا راح يغطي لك، يعمر لك هذاك le vide à vrai dire، باش كي تخدمي le fond de teint تاعك يخرج لك clair، يخرج لك شباب، يخرج لك homogène. وعندنا واحد les primers خرجوا، bon هما ماهوش جدد، عندهم بزاف ملي خرجوا، quelques années، mais يعتبروا كشغل في صيحات الموضة راهم. C'est le top, tu vois. علاش؟ Parce que هادوما les primers هما déjà دارتهم la marque Forever, c'est des primers, en même temps c'est des correcteurs. هو يجي par exemple un correcteur خضر، وين عندي الحب ولا وين عندي هذيك البشرة حساسة ولا نروح au lieu نروح ندير correcteur وندير primer، ندير primer plutôt، بعد ندير correcteur et tout، لا لا، داروا لك un correcteur avec primer, le tube complet يجي خضر, ainsi de suite. داروا مصححات عفوا عجب. هادو هما les primers en général اللي نوتيليزيوهم. نتوما كمبتدئات ولا تكوني فتحتي un salon جديد ولا plus important يكونوا عندك primer تاع المسامات العالي المفتوحة بزاف، ولا تقدري تستغناي وتجيبي غير primer تاع البشرة الدهنيه، بصح vraiment il est important يكون عندك تاع البشرة الدهنيه. ويا شتي روحك بديتي حتخدمي العرايس ولا تزيدي تشري un deuxième تاع البشرة الباهته ولا البشرة الجافه. هادو les deux تقدري تبداي بهم comme un début، ومن بعد au fur et à mesure راكي تخدمي وتزيدي تشري les produits، تشري matériel, ainsi de suite. ولا كنتي في الدار تروحي تشري le primer على حساب نتيا البشرة تاعك وواش تسحق. Donc اخر سؤال قبل ما نغلق الفيديو، بالنسبة زعما تجي تقولي لي est-ce que لازم ندير primer واحد برك في الوجه تاعي؟ Non, c'est pas une règle. تقدري ديري deux primers, deux types de primer. مثلا انت عندك بشره حساسة وعندك بشره في نفس الوقت دهنية ولا ال T-zone دهنية في الجبهه، في النيف وفي الدقن، هنا تروحي وين عندك البشرة مثلا جافة في الخدود وكامل تخدمي ب primer اللي يكون مخصص للبشرة الجافة، وين عندك T-zone تخدمي بال primer اللي هو مخصص للبشرة الدهنية. D'accord، كنكونوا كملنا la vidéo تاع اليوم، فيديو خفيفة ما فيهاش بزاف، juste باش تعرفوا نتوما هذا ال primer شنو هو، كيفاش تستعملوه، وقتاش تستعملوه. اذا كانت عندكم اسئلة واحدة اخرى ولا عندكم des vidéos كو حابين نديروهم، ما عليكم غير تخلوا لي كالعادة في les commentaires ونجاوبكم ان شاء الله على كاع les commentaires تاعكم. وما تنساوش تابونيو la chaîne باش هكذايا تكونوا تشوفوا les vidéos جدد اللي حين نحطوهم، تشوفوا الدورات الجديدة اللي حين نديروهم. D'accord، تبقاو على خير وفي فيديو اخر ان شاء الله.